بسم الله الرحمن الرحيم. عسلامة، واش راكم؟ ان شاء الله راكم لاباس كلها. اليوم la vidéo راهي vraiment spéciale. اليوم رايحة نتعلم نخيط قندوره. عندنا فرح نهارين دوما، فرح تاع ولد اختي. قلت نلبس حاجة très très simple، و comme عندي قماش انا جبته من البلاد في الشتاء، قلت خلي نتعلم نخيطو. alors تبعوا معايا الخياطة، كيفاش فصلت وكيفاش درت، كيفاش ديكوريتها خطوة بخطوه، ونشوفوا كيفاش تخرج لنا. voilà، هذه هي la vidéo تاع اليوم. قبل نديروها كيما يقولوا عندنا في عنابه، يقولوا قلب لوزه، هكا تجي هكا هابطة من هنا هكا. voilà، c'est tout. نديرها toute simple، ومن بعد من تحت تجي évasé cintré، évasé، c'est tout. voilà، من الفوق cintré ومن تحت évasé. exactement، voilà. donc ندير هذاك، هذا راح نقصو. شوفي، اني رايحة ندير كيما شفت في les vidéos تاع اللي علموا الخياطة. حبيباتي. هاي bon، ندير ب la craie، هذا راح نقصو درك. faut que ce soit. oui، parce que منا وقصو قصو قصو جبد قد. Alors, on commence. Ok, je te tiens ou pas؟ Si tu veux. بسم الله. هذا اللي من هنا راح ندير به les manches. Ok. و les manches غديرهم près du corps ولا؟ Ouais, près du corps. Je sais pas, je vais voir. دوك نشوف. Non, près du corps, c'est plus Je sais pas. شوفي، tellement مشني professionnelle، مشني pro، هاني كل جهة نروح من هي نديبلاسي لها باش نقصها. بصح عندك les bases quand même. non، les bases عندي، surtout قاعدة نتبع في هذوك les vidéos نهارين هذوما. راني déjà خيطت مرة و ça va، يعني pour une débutante ça va. C'est vrai. bon، alors دركا je plie القماش، نطبقو على زوز، نطبقو على زوز. القماش هذا جبتو من البلاد في الشتا كي رحت. Ah ouais؟ Ouais. C'est vrai, jamais شفته. Il est très beau. Il y avait deux couleurs. قلت خليني نهز لك الخير. Il y avait le grenat, je crois. استنينا على التليفون. voilà. شوفي، لازم القماش يجي vrai. non non، ما ديرونجيوني الكراسة. Ouais. Voilà, voilà. Alors, درك comme انا مانيش pro، راح نحكم قندوره déjà مخيطه تاعي وندير عليها. ممكن نديرها من اللورا كيما coupe هادي، c'est-à-dire un V هابط شويه، ما نديرش القصة، نديرها كاملة. ومن هنا من هنا la forme هادي. voilà، la forme هادي، وهي ماشي بال dentelle، la forme هادي هاك، من بعد تجي هابطة هاك، voilà. بصح j'aurais préféré quelque chose de droit ici. Je comme ça droit من بعد هاك. شوفي، ما مشني حابة نكومبليكي، ندير حاجة compliquée، parce que اني كيما قلت لك مانيش pro، مانيش pro. donc en principe راني نكيل على روحي، mais comme كاينه هادي، c'est pas oui. اني كنت نزيتي نخيط ما نخيطش. non، alors نحطها هاك. d'abord نصور شوي، نسخر هكا تاع الخياطة، الخياطة و les plis et tout. la craie حطيتها، هيا. هذا c'est normal qu'il soit plié normal. معليش، ما نسحقوش لتحت. bon، normalement c'est 20 سنتيمتر لهنا. نجيب لك. entre 19 et 20. معليش، راني نقيس بهذا برك، c'est pas grave. هذا للقدام، للقدام، وللورا نهبط فيه، نزيد نهبط فيه شوية برك، مش ياسر. alors درك les manches. ديريهم اطول un petit peu les manches. oui. لهنا je pense ربع صوابع، الله اعلم. هنا ندير من ربع صوابع، نزيد شوية هنا، voilà. شبيه la craie هذا ما يكتبش؟ faut couper باش يكتب لنا. روحي خير. معليش. ندير les mesures عليا directement خير. من تحت pas besoin، انا نعدل لك. عارفين كي ندير هذه ومن بعد ندير عليها الاخرى. هذه من اللورا نكيلو على هذه. OK. باك ترسي نتبع عليها قد قد. شفتي؟ Je suis en train de tirer. Ménager شوية un peu plus عريضة. En fait, là, on voulait que tu fasses le bustier, برك les serré à moi. Oui, je sais. Je sais. Attends, j'arrive. C'est serré. Comme ça, c'est mieux. نقص par contre. حفا. Vraiment dégoûtant. Voilà. بصح ما درتيهاش vas-y. Si من بعد نسنتريها يبان تبان. هي اعرض من هذه تاع الكتان من تحت. Ouais, c'est bien. Mais il me fait galérer المقص. كان ماضي على الكيف. Ouais, c'est peut-être le tissu aussi qui contribue. Je sais pas. Normalement, même le tissu كيما كيقص كيما parce que جديد. Bon. هذا نخليه الاول. دوكا. ما عندكش وش اسمه يا ربي؟ وش اسمه؟ واش في قد ما درت عريضة. ولا لا mon Dieu. Oh là là. Pas pour être évasée, elle est لا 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 لا. Bon, attends. Elle est pas un peu قصيرة. لا لا نسيتي بلي امك قصيرة. حكمتو على طولو. درك راني ندير في السفاج تاع الراس. راني قلت لكم اني مانيش professionnelle في الخياطة، اني juste une amatrice, c'est tout. وانا je suis du genre اللي تعول على روحها في الحوايج. خياطات، مرة رحنا الخياط انا وخواتاتي، لقيناها في ال marché. Bon قالت لنا راني نخيط et tout، جينا نروحوا لها للدار، واحدة الطليه نعتتها لنا، واحدة الطليه هربنا ما زدناش رجعنا لها، ما نعرف يتفكروها على خواتاتي ولا لا، ما زدناش رجعنا لها خلاص. Voilà, c'est pour ça قلت لي خلي نعول على روحي وفرات. درك ندير في الرقبة، نسفج في الرقبة. Voilà, j'espère برك ما نديرهاش واسعة ياسر، بس ما نحبش الرقبة واسعة، ما نحبهاش. نحب كي نوقف à l'aise، ما نقدرش نغطي وندير وعندك voilà. يا ربي تصلح لي برك. المهم اني نعتها لكم، راكم معايا خطوة بخطوة. ما تصلحش تنعتها quand même. Je sais pas, la catastrophe. كان ما صلحتش je sais pas. شريتها عندي je sais pas واحد بالك 8 سنين 9 سنين. انا في الاول شريتها juste باش كش ما نرقع بها، كش ما حوايج خفيفة، ماهيش ماشينه تاع professionnelle، ماشينه هكاك برك تاع حوايج خفاف، تاع كفه، تاع حاجة خفيفة برك. نستعملها غير في حوايج par exemple حابة نكف سروال، حابة نكف une robe، حابة voilà, c'est tout. وهما القنادر تاع العراس normalement نهضر علينا في عنابه، القندوره تاع كي تعود تاع فرح ولا تاع عشية ولا تتكف باليد، ما تتكفش بالماشينه، تتكف لازم باليد، ولازم الخيط ما يجيش يبان، وحاجه bien finie لازم تكون. الكفة عندها قيمة ياسر في القندوره العنابيه surtout. يعني ما عباليش اني في الرقبة ولا في الظهر والله ما على بالي. Attends, je crois, je pense. Je pense الرقبة نعمل كما قلنا القلب لوزه كما يقولوا. نحطها deux côtés، ندور. فيه راح يجيني alors هذه هي la robe ولا القندوره اللي بعد ما كملتها وقفتها، ça y est درتها. Bon، هي جاتني سهلة خلاص، انا درتها vraiment facilement، يعني ما تعبتش فيها. حاجة واحدة غاضتني، la forme تاع الرقبة ما جاتش كيما حبيتها انا، بصح هكاك هادي تاني جات حلوه. Alors من هنا درت لها des pinces مش مبينين parce que le tissu اكحل. من اللورا درتها كيفاه نقول لكم، شوية هابطة على من قدام، طلعتها من قدام شوية باش ما تجينيش عريانه، ومن اللورا هبطت شوية القصه، هبطت شوية الرقبة تاع الظهر plutôt. من هنا كما تشوفوا هاني bon، من هنا درتها، مازالت الباطه تاع الخيط بحدايا، درتها شوية évasée، enfin مش شويه، درتها vraiment évasée، ومن فوق درتها cintrée. درك راح تقولوا لي كيفاش رايحة نزينها. Alors وانا نطلع ونهبط جيت نشوف هدايا لقيتو ما يكفينيش، هو فضل لي من قندوره درتها العام اللي فات، بصح كون ما يكفينيش واش عملت؟ قاعدين ندير انا وليديا بنتي. Alors قالت لي ماما، جبدت لي هذا كان مخبي عندنا، هذا c'est un collier، comme تكسر لنا ما عدناش نلبسوه. Alors واش قالت لي؟ قالت لي ماما ديريه في الرقبة لهنا، هاي نسيت روحي، قالت لي ديريه في الرقبة. درك نشوف كيفاش نخيطو نعدلو انا. Donc راح نديرو في الرقبة، ومن بعد من اللورا راح نكمل بهذا. Voilà، نكمل le tour الحاشية تاع الرقبة، نكملها ب les strass هادوما، ولا كان فضل لي نزيد ندير في les manches. Voilà كي راح نزينها كيما هكا، c'est tout، ما نزيدها حتى حاجة. Peut-être نلبسها مع محزمه تاع فضة بيضاء و c'est tout. Voilà هذه هي بعد ما كملت. كي تكمل خلاص ونلصق لها les décos تاعها نعتها لكم واجدة، ونعت لكم واش رايحة نلبس معاها. Alors كيما قلت لكم في ال début تاع la vidéo، عندنا العرس تاع ولد اختي، ربي يهنيه ان شاء الله. نهارين هادوما قلت اولا نخيط هذيك القندوره، راني كملتها ça y est، نعتها لكم ان شاء الله في la vidéo الجاية. ودرك رايحة ندير لها شوية نتاع مقرقشات. انا قلت ندير لها deux gâteaux، الاول درته لكم نعته لكم هذاك النهار باللوز، وهذه درك راح ندير مقرقشات. قلت ندير un gâteau traditionnel و un gâteau من تاع دركا هادوما les prestige كيما يقولوا. Donc المقرقشات كيفاش رايحة نعملها؟ عندي هنا كيلو نتاع فرينه، نحط عليه رشه نتاع ملح، ونحط عليه زوز عظمات، ونحط عليه 150 غرام نتاع زبدة. نخلط هذا كامل، و sachet تاع vanille، la vanille aussi حطيت. Alors نخلط هذا كامل مع بعضاه، ندخل الزبدة والعظام في الفرينة، ندخلهم مليح كما تشوفوا، ومن بعد نلم كلش بالماء. الماء لازم يكون بارد مش محتم سخون، والمقرقشات ما يحطوش فيها الزهر خلاص، c'est juste الماء وحده برك، وما بارد de préférence. Alors راح نلم العجينة نتاعي، تجي ماهيش جارية وماهيش يابسة، juste مليحة برك. نلمها مليح ومن بعد نحطها في un plastique ترتاح. درك راني قاعدة نزيد في الماء. حتى تتلم العجينه. Attention تكتروا، ما تصبوش الماء مرة واحده، صبوا بالطرف ولموا. À chaque fois لكان شفتوها مازال تحتاج الماء زيدوها، الا شفتوها c'est bon، c'est-à-dire la quantité اللي حطيتوها كفات، حبسوا ما تزيدوش. العجينة راهي تجي مليحة برك حكمه روحها، il faut pas تكون طرية ياسر و il faut pas تكون يابسة ياسر. Voilà، هادي pour la pâte نتاع المقرقشات. اني حطيتها في un sachet وترتاح شوية واحد الساعة هكاك. انا درك اني في الليل قاعدة نوجد فيها. Voilà، هادي دركا العجينة بعد ما ارتاحت جبدتها وقاعدة ندير فيها كيما تشوفوا لهنا، قسمتها باش من بعد تجيني سهلة كي نحلها ب la machine à pâte هذيك. Alors كي نحلها، bon، اولا نبدا بالقراص، نحلها بالقراص صحة باش نجم نعقبها في الماشينه. Donc عندي الطرف هذاك، نحط شوية بتاع فرينه، ما تكتروش، لكن شفتوها تلصق حطوهم، ما تلصقش ما تحطوش. Donc حلوها بالقراص، ما تحلوهاش خلاص parce que راح تستعملوا الماشينه، donc شوية برك juste حبر ما تعدي في ال paroi ولا نتاع la machine. Voilà، هنا جاتني شوية كبيرة راح نقصها. Alors المرة الاولى نحطها في العريض خلاص، في vraiment الواسع، ومن بعد نقص في النص، نقص. Par exemple لكان الماشينه تاعكم ال neuf هو العريض، حطوها في ال neuf، عقبوها، ومن بعد عقبوها في ال cinq، ومن بعد عقبوها يا اما في ال deux يا اما في ال trois، نتوما والماشينه تاعكم. ساعات ال un يكون رهيف خلاص وساعات ال un يكون quand même حاكم روحو. المهم هي ما تجيش خشينه ياسر وما تجيش رقيقه ياسر كي تعودوا ديروا في les bandes نتاعها. راح نزيد نطويها انا ونحلها parce que ظهرت لي ناقصه شوي، حبيتها تزيد ترتاح، j'aurais aimé تزيد ترتاح شويه. Voilà، رايحة نزيد نحلها ومن بعد نزيد نعقبها على machine كيما قلت لكم في العريض خلاص، ومن بعد نحطو في النص ونزيد نكمل في l'avant-dernier ولا 3 ولا l'avant avant-dernier. Voilà، كيما هكا، من بعد نقصها des bandes. Alors les bandes رايحين يكونوا نتاع à peu près 2 سنتيمتر، ما ديروهاش عريضه. انا نشفى ماما ربي يرحمها بكري كانت تعملها عريضة والكابة تاع المقرقشات تجي كبيره. درك رايحة ندير des mini مقرقشات، راح ندير كعب صغار خلاص، ورايحه نستعمل هذيك la boîte نتاع ال thon الصغيرة اللي نقلي فيها. انا شفتها هذه la méthode وعجبتني، قلت نديرها قدامكم، pourquoi pas. لهنا قاعدة نقص في les bandes. Alors les bandes ما تكبروهمش ياسر، à peu près واحد 25 سنتيمتر تكفي، 30 c'est le maximum باش ما تجيكمش الكعبة كبيرة ياسر. Voilà، العرض نتاعهم à peu près 2 سنتيمتر، 2 سنتيمتر، الا حبيتوها شوية اعرض 2 et demi، ما تفوتوش ل 3. Voilà، لهنا كيفاش قاعدة نطيب فيها، درك نعطيلكم قداش نكعبه باش تفهموا مليح. Alors ندكها في النص تاع الفرشيطه ونحطها في المقله ونبدا ندور بشوية كيما قاعدين تشوفوا. الكعبة الاولى كيما تعرفوا مهما كان اللي نديروه ما تجيش مليحه، ديما تجي فيها défaut، الا غالب كيما هكا، ديما الاولى ما تصلحش. Voilà، هذه الاولى راح نجربها قدامكم درك تشوفوا. هذيك البطن نتاع ال thon حليتها على الجهتين، بعد ما ندور المقرقشات نحطها في نصها. Alors ولا حطيتها هنا باش تجيني كاملة الكعب قد بعضها، تجيني كل قد بعضها وما تعبنيش في الطياب. Alors نحطها ومن بعد نرمي عليها الزيت هكاك سخون من فوق، نخليها تتقلى شوية من تحت، ومن بعد نخرجها من الباطه هذيك ونقلبها ونخليها تزيد تتقلى على الجهة الاخرى. Entre-temps كاين اللي قاعد يطيب لي في العشاء. لهنا درنا حمص بالكرشه، حمص بالدواره ولا بكبوكه ولا عنده اسامي ياسر. Voilà، انا لاتيا لهنا، donc كاين اللي قاعد يعاون فيا وحتى بنتي جات et tout. Voilà، هذه الكعبة الاولى درك تشوفوني كيفاش نديرها. Bon، نحيتها، درك ندير في الكعبة الثانيه. En même temps العشاء وقاعد يطيب. Alors الكعبة الثانية نعاود la même chose. هنا درتها شوية كبيرة الكعبة هادي، la bande درتها طويلة ياسر. Voilà، درك بعد ما درتها كيما هكاك نحطها في الباطا ونخليها تكمل الطياب نتاعها حتى تحكم روحها. Voilà، ولازم تصبوا عليها الزيت من فوق، sinon ما تجيكمش مخشخشه هكا، تجي ما تعجبنيش انا كيما نصبش عليها الزيت. Voilà، كيما هكا، ومن بعد نحيها من الباطا ونقلبها ونخليها تزيد طيب على الجهة الاخرى et ainsi de suite. Voilà، هذه هي الطياب نتاعي. قلت لكم la méthode هذه شفتها وعجبتني ياسر، والكعبة كي تعود صغيرة تجي حلوه. ساعات العبد يحب ياكل شوية برك، ومن بعد il est obligé كي تعود الكعبة كبيرة il est obligé يكملها ويحشم ساعات. Voilà، هكا شفتوني كيفاش نحيتها من البطانه، نخليها تزيد طيب على الجهة الاخرى. Entre-temps نزيد نجيب une autre bande ونكمل نطيبها. Voilà، attention تحمروها ياسر، كي تحمروها ياسر المقرقشات ما تجيش مليحه. خليوها كيما هكا، يقولوا كي طيب شاشي. Voilà، طيب شاشي. علاه نقولوا شاشي؟ زي اللون تاع الشاش. الشاش يا اخي لونه اصفر، تجي كيما هكاك، نمدو به la couleur نتاع حاجه، par exemple كي تكون صفرة. Voilà، هادي تاني كعبة أخرى رايحة نجربها قدامكم. نحط la bande في النص تاع الفرشيطة ونبدا ندور. Voilà، اني قاعدة نزرب لهنا، mais انتم دوروا بالعقل خلاص، خلوها تتخشخش لكم مليح مليح مليح. Voilà، احنا في عنابه نعيطوا لها المقرقشات، كاين اللي يعيط لها الدبله، كاين كل واحد كيفاش يعيط لها. المهم la recette normalement c'est toujours la même، نفس la recette محسوب. Voilà، هادي كامله. Alors انا طولت في الطياب نتاعها، تحكم اليد ياسر، تحكم اليد ياسر، mais المهم العبد كي دارها و c'est le geste كيما يقولوا. المهم j'espère اختي فرحت بها وعجبتها كي ديتها لها. Voilà، انا le lendemain بعتها مع خويا parce que ما روحتش انا، بعتها مع خويا داها لها هي والكاطو الاخر اللي شفتوه، اللي نعته لكم، شفتوه في التيك توك وحطيته في انستغرام et tout. Même المقرقشات حطيتها، même المقرقشات حطيتها، ودرك راني نحط لكم في la recette نتاعها à ma façon انا كيفاش نعملها. هذه هي الطريقة تاعي نتاع المقرقشات. Voilà، هي il faut beaucoup de patience، وان شاء الله كيما قلت لكم تكون عجبت اختي وفرحت بها. انا j'aurais aimé نعاونها في حوايج اخرين، هذا واش قدرت، مع ما عدتش نقدر كيما بكري، ما عدتش نقدر، ما عادش عندي الجهد كيما كنت بكري. بكري ما كنتش، ما كان يكودني حتى شيء، درك الله غالب، الله غالب، vraiment الله غالب. Voilà، هذه المقرقشه تاعنا كيفاش عملناها. Voilà، اللي نحيها نحطها تسقطر. في الاول حطيت في هذاك الصحن، ومن بعد جبت كسكاس وليت نحط فيه باش يهبط منها الزيت، باش ما يقعدش الزيت هادي تصب فوق هادي. ومن بعد عسلناها وحطينا عليها الجنجلانيه وحطيتها في un plateau هادوكا تاع ال doré تاع الكارطون وبعثتها. Voilà، ان شاء الله ولد اختي يتهنى، وان شاء الله تكون عروسه مبروكه عليه، والعقوبة لوليداتكم الكل الكل الكل، وان شاء الله نفرحوا بولادنا مادامنا حيين، مادامنا حيين ان شاء الله نفرحوا بيهم ونفرحوا بوليداتهم، وعلاه لا. Voilà، نخليكم درك مع la suite نتاع la vidéo. هذه la partie اللي حطيتها في التيك توك وفي الانستغرام. يلا، لكان دخلتوا فيه راكم تلقاوهم. واللي يشوفوا في la vidéo ما تنساوش تابونيو في la vidéo وديروا لي les j'aime و les commentaires. وما بقى لي غير نقول لكم اتبقاو على خير، وان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo هديه. ونخليكم على خير وعافيه، ونتلاقى معكم ان شاء الله في فيديو واحدة اخرى. استناوني نهارين هذوما نحط لكم نتاع القندوره كي كملتها، والمقرقشات تاعنا ها هي كملت، راكم تشوفوا فيها محسوب الكعب الكل قد بعضها جات، وجات vraiment بنينه. Alors في الامان، تبقاو على خير.